بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام، والصلاة والسلام على سيدنا محمد نبيه الذي استنقذنا به من عبادة الأوثان والأصنام، وعلى آله وأصحابه النجباء البررة الكرام. وبعد هذا فالغرض في هذا الكتاب ذكر الصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وفضائلها نذكرها محذوفة الأسانيد ليسهل حفظها على القارئ، وهي من أهم المهمات لمن يريد القرب من رب الأرباب. وسميته بكتاب دلائل الخيرات وشوارق الأنوار في ذكر الصلاة على النبي المختار، ابتغاء لمرضاة الله تعالى ومحبة في رسوله الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما. والله المسؤول أن يجعلنا لسنته من التابعين، ولذاته الكاملة من المحبين، فإنه على ذلك قدير. لا إله غيره ولا خير إلا خيره، وهو نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا أحمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا حامد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا محمود صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا أحيد صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا وحيد صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا ماح صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا حاشر صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا عاقب صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا طه صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا ياسين صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا طاهر صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا مطهر صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا طيب صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا سيد صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا رسول صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا نبي صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا رسول الرحمة صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا قيم صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا جامع صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا مقتف صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا مقتف صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا مقفي صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا رسول الملاح صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا رسول الراحة صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا كامل صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا إكليل صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا مدثر صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا مزمل صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا حبيب الله صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا صفي الله صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا نجي الله صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا كريم الله صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا خاتم الأنبياء صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا خاتم الرسل صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا محيي صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا منجي صلى الله عليه وآله وسلم.
سيدنا مذكر صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا ناصر صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا منصور صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا نبي الرحمة صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا نبي التوبة صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا حريص عليكم صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا معلوم صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا شهير صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا شاهد صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا شهيد صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مشهود صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا بشير صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مبشر صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا نذير صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا منذر صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا نور صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا سراج صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مصباح صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا هدى صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مهدي صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا منير صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا داع صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مدعو صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مجيب صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مجاب صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا حفي صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا عفو صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا ولي صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا حق صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا قوي صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا أمين صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مامون صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا كريم صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مكرم صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مكين صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا متين صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مبين صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مؤمن صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا رسول صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا ذو قوة صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا ذو حرمة صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا ذو مكانة صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا ذو عز صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا ذو فضل صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مطاع صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مطيع صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا قدم صدق صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا رحمة صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا بشرى صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا غوث صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا غيث صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا ضياف صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا نعمة الله صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا هدية الله صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا عروة وثقى صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صراط الله صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صراط مستقيم صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا ذكر الله صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا سيف الله صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا حزب الله صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا النجم الثاقب صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مجتبى صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا منتقى صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا أمي صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مختار صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا أجير صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا جبار صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا أبو القاسم صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا أبو الطاهر صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا أبو الطيب صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا أبو إبراهيم صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مشفع صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا شفيع صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صالح صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مصلح صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مهيمن صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صادق صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مصدق صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صدق صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا سيد المرسلين صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا إمام المتقين صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا قائد الغر المحجلين صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا خليل الرحمن صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا بر صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مبر صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا وجيه صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا نصيح صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا ناصح صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا وكيل صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا متوكل صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا كفيل صلى الله عليه وآله وسلم
سيدنا شفيق صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مقيم السنة صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مقدس صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا روح القدس صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا روح الحق صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا روح القسط صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا كاف صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مكتف صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا بالغ صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مبلغ صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا شافع صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا واصل صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا موصول صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا سابق صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا سائق صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا هاد صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مهد صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مقدم صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا عزيز صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا فاضل صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مفضل صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا فاتح صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مفتاح صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مفتاح الرحمة صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مفتاح الجنة صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا علم الإيمان صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا علم اليقين صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا دليل الخيرات صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مصحح الحسنات صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مقيل العثرات صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صفوح عن الزلات صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صاحب الشفاعة صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صاحب المقام صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صاحب القدم صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مخصوص بالعز صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مخصوص بالمجد صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مخصوص بالشرف صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صاحب الوسيلة صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صاحب السيف صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صاحب الفضيلة صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صاحب الفضيلة صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صاحب الإزار صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صاحب الحجة صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صاحب السلطان صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صاحب الرداء صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صاحب الدرجة الرفيعة صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صاحب التاج صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صاحب المغفر صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صاحب اللواء صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صاحب المعراج صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صاحب القضيب صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صاحب البراق صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صاحب الخاتم صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صاحب العلامة صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صاحب البرهان صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صاحب البيان صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا فصيح اللسان صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا مطهر الجنان صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا رؤوف صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا رحيم صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا أذن خير صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صحيح الإسلام صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا سيد الكونين صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا عين النعيم صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا عين الغر صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا سعد الله صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا سعد الخلق صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا خطيب الأمم صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا علم الهدى صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا كاشف الكرب صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا رافع الرتب صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا عز العرب صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا صاحب الفرج صلى الله عليه وآله وسلم اللهم يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حسبي الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أبرأ من حولي وقوتي إلى حولك وقوتك
اللهم إني نويت بصلاتي على النبي صلى الله عليه وآله وسلم امتثالا لأمرك وتصديقا لنبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومحبة فيه وشوقا إليه وتعظيما لقدره وكونه أهلا لذلك، فتقبلها مني بفضلك وإحسانك، وأزل حجاب الغفلة عن قلبي، واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم زده شرفا على شرفه الذي أوليته، وعزا على عزه الذي أعطيته، ونورا على نوره الذي منه خلقته، وأعل مقامه في مقامات المرسلين، ودرجته في درجات النبيين، وأسألك رضاك ورضاه يا رب العالمين، مع العافية الدائمة والموت على الكتاب والسنة والجماعة، وكلمة الشهادة على تحقيقها من غير تبديل وتغيير. واغفر لي ما ارتكبته بمنك وفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، والحمد لله رب العالمين.